ويوم القيامة يكونون أحبابي في الله الناس في يوم عظيم. الله عز وجل يقول: فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. هؤلاء الصالحين الذين كانوا في الدنيا الله عز وجل يقول عنهم: وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الملائكة تصبرهم، الملائكة تطمئنهم في هذا اليوم العظيم: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر. وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. الله عز وجل يقول عن الصالحين يوم القيامة: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. اللهم اجعلنا منهم. وهؤلاء الصالحين يأخذون كتابهم بأيمانهم. قولوا آمين. اللهم اجعلنا منهم. الله عز وجل يقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه، يأخذ هذا الكتاب ويصرخ أمام الناس يوم القيامة ويقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول: هاؤم اقرءوا كتابيه هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. لماذا كانوا من أهل الجنة؟ لأنهم كانوا في هذه الدنيا من المحسنين. الله عز وجل يقول: إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. لماذا أصبحوا من أهل الجنة؟ لأنهم أحبابي في الله كانوا يدعون الله. الذين يقولون ماذا كانوا يقولون؟ الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. دخلوا الجنة لأنهم كانوا من الصادقين. الله عز وجل يقول: فقنا عذاب النار لأنهم كانوا من الصابرين القانتين المنفقين والمستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم كن مع إخواننا في كل مكان. اللهم كن مع إخواننا في كل مكان. اللهم كن مع إخواننا في بلاد الشام.
اللهم كن مع إخواننا في العراق، اللهم كن مع إخواننا في اليمن، اللهم كن مع إخواننا في بورما، كن معهم مؤيدا ونصيرا، قوي عزائمهم، اربط على قلوبهم، ثبت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر جنودنا على حدودنا، اللهم انصر جنودنا على حدودنا. اللهم من أراد بلادنا وبلاد المسلمين بسوء اللهم فأشغله في نفسه واجعل كيده كيدا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد ضال المسلمين، اللهم رد ضال المسلمين، اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم أجرنا من الفتن، اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أحبابي في الله وسامحوني على الإطالة. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.